خوتي خواتاتي اليوم راح نديكم معايا الكارفور تاع فرنسا. يلا بلا باسبور بلا فيزا، روحوا معايا غير بعينيكم. هنا كما راكم تشوفوا راني في كارفور تاع باريس. شوفوا هنايا الشيكولا دايره حاله باسكو ما نقدرش نهضر لو ماسك، لازم ندير الماسك. شوفوا هنايا الشوكولا الغوشي. شوفوا هنا هذا، شوفوا هنا راهم شوفوا برومو ان اشتي اي ان برومو اشتي دوزيام دومي بري. هذه راهي 6 يورو 6,90 €. Le deuxième la moitié de prix، la moitié de prix. هنا تاني راهي مواد 50، ما باش راكم تسمعوا فيها، راهي مواد 50 هنايا. شوفوها هاي بدات ميمي شوفي الشيكولا. مراد خويا مراد شوف شيكولا. شوفي هنايا، شوفوا هنا، شوفوا غيب روشي اللي ياكل غيب روشي. ها هي البلان دو شوكولا، لا بيريود دو شوكولا. ها هي شوفوا راهي مواد 50 2 pour 11,25 €. شوفوها هذه ثاني، هذه تاع اللوز. ها هي تاع اللوز. هذه كاين شوكولا البيضاء وكاين شوكولا نوار. لو بري تاعها 5,49 €. هنا في روشي هنايا ثاني. ها هي فوالا. هنايا هاي لي كراماتشي اللي يحب يدي هدية، يحب يدي هذه، اللي يحب يدي هذه كم كادو هكذا. داخل ثاني شوفوا معايا، داخل غير ثاني ايش غوشي. هذه كيف سي لا ميم. هنا ثاني نوريكم. شوفوا هنايا صبابط هادو فيهم شوكولا. هادو il y a que du bonheur. Le chocolat ها هي شوفوا فيها كادو تاني. je vais présenter comme cadeau هذه. باردون ميرسي. هنايا بعدا هدية. شوفوا هذه نعاودو نولو الهدية فيها هكذايا كادو. هنايا كاين شيكولا بلوزور ميلكا، كاين ميلكا بلوزور بارفان. هنا شوفي 1 2 3 4 5 و 6 راهي. ها هي شوفوا شحال راهي دير، شوفوا شحال راهي دير. نقولكم لا دات باسكو ما جبتش نوادري. لا دات واش تقول؟ الله يبارك. لا دات تقول 7 وراهي لا دات. ها هي لا دات le 8/7/2021. ça fait un grand plaisir. فوالا ندير انا هكذا. كاين هنا تاع الكاوكاو اللي يحب ياكل تاع الكاوكاو، اللي يحب ياكل تاع الحليب. هذه تاع الحليب، هذه تاع كاوكاو، هذه تاع شوكولا طون دو لويل دو تاع الحليب. ها هي اسمحولي حصول. يا كو دو بونور وقيلا ندي انا وحده هكذا شحال فيها. دوك نقول لكم الداخل 1 2 3 6 فوالا 6. ندي هذه انايا، جو في بروند هذه. شوفوا هنايا كو دو شوكولا. استناو نزيد نوريكم. باردون. فوالا هنا تاني كاين هذا، هذه ميلكا هدايا تاني. شوفوا ميلكا هذا تاني راهو 1,73 €. هاهو تاني هذا راهو هايل. جو هذا تاني لولو تحب هذا. جو في فواغ وين راهو هذا باسكو ما راهوش في الغيون تاعو. ان ميم طون كاين لا ليسيف فوالا
liquide vaisselle راهو برومو. نروحو الكوتي لاخر. هذا بور لا ماشين ا لافي اللي عنده ماشين فيسيل. لا ماشين فيسيل هاي لك لا ماشين فيسيل. Ça c'est pour la machine vaisselle. Après on va aller l'autre côté. Et là c'est chauffe-eau liquide vaisselle. هذا liquide vaisselle. Il y a tous les parfums chauffe-eau. La parfum تاع pêche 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 pêche. du mandarine هذا. وهذا تاع شوفوا هذا تاع ريحة. وشوفوا هنايا تاع كاين بزاف لي بارفان. شوفوا توت لي بارفان هذايا. وهذا ثاني الله يبارك. شوفوا لي 3 شوفوا لو بري لي 3 pour 2,50 €. لي 3 هكذا 3 هكذا ديريهم 2,50 €. Et après juste passer par là s'il vous plaît. هذا باش تمسحي لي كويزينيير تاعك. تمسحي لي كويزين تاعك. كاين توت لي بارفان تاني. كاين في هاد لا كولور. كاين في هذا باش تمسحي. كاين في هذا باش تمسحي. كاين في هذا باش تمسحي. انا ندي توجور لو فير ما باليش عليه مالفه به ما نكذبش عليكم. هذا باش نديرلكم ديودورون fraîcheur. voilà ديري. voilà كي تدي قرعه من هذه دير لك 50 سنتيم ريدكسيون سور لا كارت. هنايا ليكيد فيس لي لا ليسيف تاع لا ماشين 2 pour 18,10 centimes. لا تاني ها هو سكيب. ها هو سكيب لي دب سكيب لي دب. هاوليك هنا اريال. ها هو اريال ثاني. هنا لا سوبلين. شوفي خيري بختاري هنا باش تعطيك لودور ريحه. هنا سكيب. ها هو هاوليك لو سكيب 2 pour 11,89 €. نزيدو نولو هكذا ونروحو هكذا. ندير هكذا باش ما يشوفوش لي جون. هنا لي بارفان لي يطلقوا الريحه. هنا بارفان اللي يطلق لك الريحه في الدار لودور. هنايا هنا لا ليسيف. هنايا هذاك باش تريحي لي كوفرتور. لا سوبلين تاع تريحي لي كوفرتور. ها هو كيما تحب اختي تدي. انا ندي وحده باسكو جو سي با باسكو جي با تروفي لو بري تاعها. هنايا لو جيل. هنا ان جيل تاع 1,21 €. Pardon, je peux passer s'il vous plaît. Merci. هنا c'est quoi ça? هنا سوبانا. راهي شوفوا شحال راهي. شوفوا شحال هو الباكيت 2,55 € sur la carte. remise valable sur la carte. هذه prépayé à la caisse. هذا prépayé à la caisse هذا 8,58 €. ومن بعد هذيك ينقصوا لك يدوا لك غير 2,59 €. ومن بعد الاخرين يقعدوا لك في لا كارت سور بابي تواليت. هذه هي. نروحو دوقاتيك لي شامبوان. نروحو للمقالي شويه. نروحو للمقالي شويه. المقالي هما تري امبورطون. شوفوا التيفال. شوفوا التيفال شحال يدير لك فيه. شوفوا هنا هذه لا غروند. هذه 40 €. هذه لا غروند. نروحو شويه لا فيسيل. نديكم لا فيسيل. فوالا لا فيسيل. اسمع شوفوا هنايا مثلا عندنا 1,50 €. شوفي هنا واش تديه بالحاجه. شوفي التبسي تاعو. هاو التبسي تاعو لو فير كي تحبي ديري. فوالا هذيك زعما باغ اكزومبل. شوفي تحبي ديري هاوليك شوفي. ها هو لو شوب. هاوليك دوك نحوس لو بول تاعو. لو بول بور لو فير
يا با دو بول، يا با دو بول. بول تاع الشربة ما كانش. شوفي لا كراف دو، لا كراف دو شحال شابة، راهم كاع ايتي كيديرولهم هادوما. شوفي هنايا تباسة هنايا تاع لي كاطو، شوفي سامبل هادو. لي فيغ تاني هاهم 1,40€. ها ديريه مع الكاس تاعك، ها ديريه شباح. ها شوف هذا ها هو يهضر معليش. جو جوست فوغ سا لي سيت دو تابل هاهم، شوفوهم شحال شابين لي سيت دو تابل، عجبوني مانيفيك، سون تري مانيفيك هادو. هنا تاني نزيدو نتقدمو نشوفو في البلو. شوفي البلو، شوفي البلو وين راهو، هاوليك شوفي البلو ما شاء الله. ديري له هكذا من فيه لي كليات تاعو. شوفي لو بول تاعو، لو بول بالكم من هيك لي بول تاعهم، لي كليات تاعهم هاهم. شوفي الكاس تاعهم توجور، الكاس تاعهم هاهو. وكاين هادوما باش تشربي الماء، هاهم باش تديهم معاك. صح واش نتقاله هادو تاني. شوفي شحال شبان، بريزونطابل. عندك 1,60€، 1,60€. هنا لي جون اللي يديرو نوال بور لي زونفون، هاهم. هنا كاين في النوار تاني، هاهو هذا في النوار. شوفي هذا هكذا، وديري له هكذا باغ اكزومبل. tu vas travailler comme ça, tu vas faire comme ça. دوك نوريلكم، دوك نوريلكم باغ اكزومبل. ديري له هكا هكذا هكذا، فوالا. ولا ديري له هكذا، اصبري نحي هذا وديري له هذا هذا، فوالا. هاوليك شوفي، فوالا. حنا تاني عندنا، انا كنت تقولوا ما عندناش لا فيسيل، عندنا لا فيسيل كمان. شوفي هنايا شحال شبان هادو، بابا بيد وحده ما تقدريش. 1,90€. هاهو شحال شبان، سون مانيفيك هادو تاني. لي بتي بول هادو ما شوفي مانيفيك. لي ميني، لي ميني تاني بلي كولور. لا كاين لو فير، كاين لي كولور، كاين لو جون. باسكو وحده كانت تقول لي بلي تجيبو غير متزاير. لا لا اختي ما نجيبش انا متزاير. ها شوفي، ها ما نشري. شوفي شحال شبان، شوفي ها شوفي هادو شحال شبان تاني. يسون مانيفيك هادو، شوفيهم يسون مانيفيك مانيفيك مانيفيك. عندنا على ما عندناش. شوفي هادو البلو، شوفي البلو والبلو. شوفي لي ميني، لي ميني تاني ما شاء الله. شوفي لا سوب، شوفي لا سوب داي صغار. عندك لي كاري، شوفي لي كاري شحال شبان. شوفي لي كاري شحال شبان. الي ايمونس ايمونس، ما قد ما نوري لكم ما تلحقوش. اون ناريف با. شوفي هنايا لي بيتي هادوما كيسان، هادو تاع الكافي اللي يحب يشرب كافي تو سا. هادو لي بول. اون فا يالي و اون فا تروفي لي. شوفي هادو شحال شبان، شوفي هادو متحوفين. شوفي بور ميتر الزيتون، بور ميتر. شوفي شحال شابه هاديه. شوفي هادي شحال شابه، هادي تاع لو بور. هادي لو بور بور ميتر لو بور. هنا نروحو لي فيغ كس. هذا اون بلاستيك، شوفوا اون بلاستيك مي سوليد لا فيريتي. نروحو لي فيغ هادوما، لي فيغ لي ميني. هادو لي ميني فيغ باش نديرو لابيريتيف بوتيتر. بور لابيريتيف هادوما خاطينا. هادو شبان، هادو تاعنا شبان باش ديري ماسكاربون، باش ديري كريم ديسير، باش ديري لا سالاد دو فروي. تقدري ديري ان سالاد دو فروي بهادوما الصغار شابين مليونين. شحال شبان عجبوني. امام تو هادو تاني، شوفي هادو تاني شبان باش تشربي فيهم الميها. هادو ليميني على ليميني. لا لا باش يشربوا بيهم هما لي بيريتيف تاعهم. لي فيغ هاهم هما توجور لي فيغ تاعهم عندك لي بورت كليير كليير
لي كويير. شوفي لي كويير كاين الروج، شوفي لو روج، كاين اينوكس، كاين الروج، كاين لندن. ابخي هنايا لي بارفان، عملك لي غون بوجي. ناخذ دابور لي غون بوجي، ها هم كاين في البلو لي بوجي. ومن بعد هنا لي بارفان تاع الدار في لا غونطري، باش لو ميب تاع الشوسور باش ما يفوحلكمش، تقدروا ديروا هادوما قدام المبل تاعكم تاع الشوسور باش ما يفوحوش وما يجوا هايلين. نزيدو نروحو on va y aller au quel côté, ça je sais pas. On va y aller ce côté là, voilà. je trouve فيها هايليك. شوفوا هنايا القايع تاع الماء مي جابوهم تاع، شوفوهم قايع تاع الماء بصح جابوهم. ندير الماسك تاعي يزيدو يعيطوا ليا. ابخي هنا توت واش كاين ليزين، هادي باش ديريها، هذا باش تدخليه. من بعد هادو لي بلاطو شحال نحبهم، نحب هاد لي بلاطو نموت عليهم باسكو شوفي تدخليهم اينوكس، تغسلي تمتم، تغسلي تمتم وتحطيه. كاين هادو لي بول تاع الشوربه، هادو لي بول تاعهم. ومن بعد عندك هادو بور ميتر لي غراتان، ها لي ميني غراتان. هادو لي بواط كونجيلاسيون تاع الزجاجه بور ميتر لي بواط دو كونجيلاسيون. هذا شوفوا هذا شحال شباب، ان غراتان بور ان بيرسون، فوالا باش ما نخلطوش. عندك في الكاري هذا، شوفوا في الكاري هذا تاني. رجعوا نحاول البلاستيك ما راهوش مليح، رجعوا يجيبوا الزجاج دوكا. شوفي شحال شبان. هاي ليك لا غون بواط هذه. ومن بعد عندك لي ميني باش ديري، شوفي باش ديري لو غراتان تاعك بالغطيوه. ومن بعد عندك لا كوكوت اللي تصفر، هاي ليك لا كوكوت اللي تصفر شحال راهي سابه، ها هو لو بري تاعها، الي لا لو بري. ومن بعد عندك هاد لا ميني كوكوت صغيره تاني سابه، لا مارك توجور ساب. شوفي شحال ترفد من 5، هاهي 5 لتر. هادي 5 لتر. هادي تاني هاي ليك هادي تاني في الساب، تاني توجور في الساب. هاي ليك تاني 7.5 حاصل. هامليك تاني صغار، هاي قبل الصغيره. هاي ليك هنايا تاع الشوايه، هاديه باش تشوي هكذا. هاليك تحطيها فوق الفرن تاعك وتحبي تشوي. كاين في الكاري هكذا ثقيله، بابا ثقيله، بابا يدي حتكسرهولي. شوفوا هنايا باش نجبده لكم. شوفوا لي فخيت، باش كي تحطوا لي فخيت تنشفوهم من واسمو من الزيت، نشفوهم من الزيت. طاحت لي نشفيها من الزيت. هنا لي كوكوت، شوفوا لي كوكوت شحال شبان، جابوهم تاني بهاد اليد. هادوما تاني سيليكون، شوفوهم هادو لي ميني كوكوت هادوما، شوفوا شحال شبان. شوفوا يعجبوني انا هاد لي كوكوت، نموت عليهم. لو كان كاين لها يما الله يرحمها تموت على هاد المواعن. لا فيغيتي كنت نشري لميمتي الله يرحمها ويسع عليها، كنت نشري لها مسكينه. ودوقاتيك ما كانشها، انا نخلفو شويه نشرو لختنا الكبيره معليش. هاي في عود يمانه. انا في التيفال توجور، انا في التيفال رانا توجور التيفال. هادو سون بغا، هذاك اللي تبلاصي لهم لو بغا تاعهم، تبلاصي كاع يديك الكوكوطات المقالي. هنا نزيدو نجو لهنايا، هاديه باش تحطيها فوق الفرن تاعك. شوفيها باش طيب لك بيان. ومن بعد تيك هنايا نشوفوا مرميطات هنا شحال شابين، شحال شابه هذه المرميطه. هذه ثاني شوفوها، شوفوا الله يبارك تاع العرس اللي عنده عائلات. هنا من بعد نولوا الكاسرونات نتيو لي كولور، نتيو. شوفي في التيفال، ها هي في التيفال. انا يعجبني التيفال، نكذب عليكم، يعجبني التيفال ولا يعجبني هذا؟ يعجبني هذا باسكو تغسليه والبغا ما يتعاودش يروح لك البغا. انا عندي من هادو لا شتوني بهم، انا توجور نشري هادوما يعجبوني. ومن بعد هنايا هامليك، شوفوا هاديه
باش ديروا لا طايله. شوفوا شحال شابه، طرق طرق، شوفوا شحال هايله، تشك تشك. ديري لا طايله حبيبتي. هنايا من بعد تيك نولو اون فا روتورني سي اون فا فوار لي كسكسيير هادوك لي ميني كسكسيير. ها هم شوفوا شحال شابين، طك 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 باش ديري. هنايا تاني واش كاين، واش كاين استناو يجوز هدايا، ما حب يجوز ما حب. هنا كاين لي كوياف، شوفوا لي كوياف شوفوهم، كاين هكذا. كاين تاع الحديد تاني، كاين لا لوش، شوفوا لا ميني لوش، هادي لا ميني لوش. كاين هادي كيما تاعي هكذا، هادي كاين ابخي لي كولار. انتي واش راكي دايره في دارك لي كولار. كاين لي كوطون هاهم بلوزور تتبحري. شوفي المقالي، نقولك تتبحري. شوفوا هنايا. زيدو نروحو نشوفو الهيها واش كاين. هنا كاين لي بواط، لارونجمون تاع لي بواط هنايا باش تارونجي لي بواط. شوفي فوالا، اللي عندك لي زوتي، عندك لي بواط دي فوا هامليك. شوفيهم هاهم ب 27 سنتيمتر، 18 23 19 12 كيما تحب. شوفيهم هاهم، شوفي شحال، شوفيهم باش تارونجي لي زافير، باش تحطي بوايط تاعك. حنا دي فوا يحطوا فيهم الحوايج، باردون حنا ديري فيهم دي فوا الحوايج. هاهم ديري هنايا زعما ديك لي جوي تاع ولادك وتغلقيه. شوفي هكذا وتغلقي. تحبي الغوز فوالا تغلقي بالغوز. ها شوفيها، ها تغلقي بالغوز. تحبي تغلقي بالبلو، هاي لك البلو، غلقي بالبلو. تحبي تغلقي بالبلون بالغري، غلقي بالبلون بالغري. يا بلوزور دو كولور. هنايا تاني باش ديري ان ساندويتش، فوالا ساندويتش. هنا باش ديري زيتون، باش ديري يا بلوزور. هنا تاع لي زونتي فوالا. هنا ماشي هادي تاع لي تيغوار. شوفي هادي تاع لي تيغوار. شوفي تحطي باغ اكزومبل كيما تاع بنتي انا دايره فيها لي شوشو لي هامليك لي كولور. شوفي لي كولور. شوفي هادي، شوفي بوغ رولي هاليك بالغولمون هذيك تاعها، تروليها كيما تحبي نتيا. هامليك تاني هنايا شوفي لي بيتيت باني هذاك تاع اللانج لي غران. هامليك من تحت لي غران لانج من تحت. هامليك لي غران لانج هادوك. هنا كاين لي بواط. هنا نلحقوا لا بوبيل. هنا لي بوبيل حاشاكم، هنا حاشاكم لي بوبيل. هاي ليك هادي باك، هادي باك لا بتيت بوبيل باك، لا بتيت هاهي. ومن بعد عندكم ماشي مانيوال، هذيك نورمال. عندكم لي سانجلاج، لو غران سانجلاج. هذا الكبير، هذا اللي يتحل شباب تاني. ومن بعد عندكم لي شاز. هنا نروحو هنا كاين تاني تاع الدوش. هنا تاع الدوش، لي بغا تاع الدوش كيما تحبي انتي. تحبي هادي، تحبي هادي، تحبي هادي، تحبي هادي. هي هادي الميور مالها خفيفه. حنا نحبو الديكور. شوفوا باش تعلقي ومن بعدا يفو هادوما. تجيبي هادو تاع الدوش، لا دوش. هنا باش تحطي الصابونه تاعك. ومن بعد انتي وما حبيتي في الدوش. هنا من بعد يولي اختيارك انتي. تويوات عندك، شوفي الكبار هادوما اللي يديروا. ومن بعد عندك هنايا لي غيدو هنايا اللي كشفهاهم لي غيدو تاع الدوش. ومن بعد عندك تاع لي صابون تو صا. وهنا هاي لك تاع غوباساج لي غوباسي. ها هو هاكو. رحتو معايا لفرنسا
نو فيزا، نو بلا فيزا، بلا باسبور، بلا والو. شوفوا غير عينيكم برك. هنا لي باغور دو دغا، عندك باغور دو دغا. شحال شباب هذا ديت منه انايا. شوفوا شحال شباب. ومن بعد عندك لي كوات، ها هم المخايد، لا مارك تاع لا كوات. واش راكي حابه؟ كي حابه رقيقه، كي حابه شوفي الخشينه، كي حابه دوس، كيما تحبي نتيا. شوفي ها، شوفي نتيوما تحبي لا ماتيير. لا ماتيير هي اللي تهدر، ولو بري هو من بعد اللي يهدر. ليوس تاع المضربه ها هم، باش تقعد لك المضربه مانيفيك. ها هم 22 € 90، قريب 30 €. قولي 30 €. ومن بعد هنايا نرجعوا لي سورتي دبان. لي سورتي دبان هادو عندك سرابت تديهم هكا، عندك في الفيغ، عندك في البيج بالمارون، عندك هكذا توت سور. عندك هاد لا كولور، شوف شحال شابه هادي، مانيفيك مانيفيك. هادي وهادي مانيفيك. Les sorties de bain aussi ils sont bien, la vérité, rien à dire. هم لك لي سورتي de bain خشان ثاني، اللي يحب ايبي واللي يحب رقيق واللي يحب لي كوسان. ها هم شوفي لي كوسان. هاو يدير لا فلا بيبليسيتي. شوفوا هاو يدير فلا بيبليسيتي بوغ. هنا نجيو دوكا ديك نولو لهنا نشوفوا هادي فوالا لي شامبوان هادوما هامليك. هنا كاين دونديفريز، هاهو. هنا كاين ديودورون، هنا كاين لي تالك، لي ديودورون. Les rasages pour les hommes, les rasages pour les hommes. هنا هاملك تاني pour les couleurs. هاهم تاع les couleurs. هذه هي. هنا عندك ديودورون، هنا عندك كادوم. شوفي كادوم، هنا كادوم. شوفي شحال وديت. هنا تجوزي ديريكت 3,35 € les deux. تجوزي ديريكت، سي با ماركي سور لا كارت. هنا تجوزي ديريكت 3 €. هنا الديودورون تاني تجوزي ديريكت 3,29 € les deux. هنا تجوزي. نزيدو نشوفو من هنا. هنا عندك شوفي الساف. الساف هذا الساف. شوفي هنا الساف، وهنا ابري شامبوان ثاني. شامبوان ابري شامبوان الساف. الساف انا عندي اختي بيبه تموت على الساف. هنا مارسي، هنا مارسي، هنا شامبوان مارسي تاع اللوز. هذا تاع اللوز، هذا تاع الرمان. شوفوا هذا تاع الرمان، هذا تاع الحشاوش. ها هم خاصو عليكم على لارجون. هذا تاني شوفوا هاو اللي كاين توت سور. هذا كاين شوفوا ها هو 4,45 €. توت سور. يا لو بونور وخو لو بونور. هنا تايتي، هنا ديودورون تايتي. شوفوا تايتي، ديري تايتي وروحي. هنا لو صابون مارك دوف. هنا دوف هنايا دوف. ها هو دوف. هنايا هنا الشامبون ابري شامبون. دوك نقول لكم جيل دوش. قلت لكم جيل دوش نيفيا زوج ب2,01 €. 2,01 €. Après là-bas c'est les gens ils sont هنا فلوريال. شوفوا فلوريال الفون دو تان. الفون دو تان il est 14,05 €. 14,05 € فلوريال. ومن بعد كيف تحبي لا مارك ها هم وتدي في الفلوريال. هنا نزيدو نتونيو. شوفوا نيفيا في ميكستار جل. شوفوها هنايا تاني. وهنا عندكم ها هو، عندكم في النوار تاني. هذيك تاني نيفيا وين يكونوا الناس
Je vais faire le tour. Je vais faire le tour. شوفي هنايا اديداس. اديداس. هنا سي كوا؟ هنا جل تاني، جل دوش. شوفوا جل دوش، جل دوش تاع رجال تاني هنايا. شوفي جل دوش كاين في البلو وكاين في النوار تاني لي جل دوش بور اوم. سي بور اوم. نروحو دوكا لهيها. فوالا شوفوا الناس. هاليك هنا صابون مارسي تاني 2 سنتيم لي جيل دوش. هنا نروحو وين هادوك؟ باردون مدام. فوالا بابا مرسي. فوالا هنا شوفوا هادو با. شوفي يتخدوس هادي. شوفي يتخدوس. شوفي شحال راهو 2,49 يتخدوس. لي كولور تاني هاهم مخلطين شويه باسكو كوم دايرين برومو. شوفوا دايرين البرومو. الدنيا راهي هذا اللي تحبوا بنتي. دوك هذا اللي تحبوا بنتي. مي جي با تروفي لو بري. جو با إلي أو لو بري. يتخدوس هذاك يتخدوس. دايرين لي شامبوان ماشي غاليين يا. شوفي هذا دوش soin, هذا pour les soins. Ça c'est pour les soins. Après, hop. Après c'est les couleurs. Soit les couleurs. نستناو نعاودو نطلعو منا باسكو هي هاني نشوف غير راني نشوف غير هنا لي كولور. لي كولور لي كولور لي كولور. هادي جامي شريتها لا كولور انايا. ابخي هنايا ميكسا. هاهي ميكسا. شوفوا ميكسا. نقولكم شحال يدير ميكسا باسكو انا قلتلكم ما نجيبش نوادريه، راني غير نطبع برك. هذه هي. ملقيتش لو بري تاع ميكسا. راهي الدنيا راهي تشكشوكه. نروحو منا دوقا. اون فا يالي. لا فوالا لي كوش بوغ انفون. ومن بعد نولو لو سوبان شحال راه يدير. قلت لكم ليكيد فيسال. قلت لكم او داير كراعو. ليكيد فيسال او داير كراعو اللي حاب يشري هنايا. ومن بعد تيك نروحو وين فرامج. راح نديكم الفرامج. ومن بعد تيك تشوفوا واحد الغيون تاع الفرامج. ها هي ميمي. يا ميمي انت ذهبتي، انت اللي ذهبتي يا ميمي. هامليك هنا الفرامج. نقول لكم شوفوا الفرامج. انا ندي هذا تاع لي ساندويتش. هذا تاع لي ساندويتش راهو يدير 1,38. توت سورت دو فورماج. هذا لو بوتي ريون اللي راهم دايرين فيه برومو. نديكم لو غران ريون. هاهو لو غران ريون. هاوليك بريزيدون. هاوليك لو بريزيدون. هذا كامونبير نورمال. هاهو ترونشي تاع لي ترونش. هنايا لتحت تاني ايمونس. هذا شوفوا كود دور. هذايا هايل بريزيدون. شوفوا حسوا. شوفوا ما تخدوش. شوفوه الي ايمونس. شوفوا هذا كابريسون. هاهو اللي انا نشري فيه دي فوا نشريه هكذا، ودي فوا نشريه لولوت هكذا. لولوت تحبوه هكذا. لولوت تحبوه هكذا. كاين هذا تاني درت كارثة. صبروا. ثاني هذا ثاني هايل هايل هايل. هنايا شوفوا توت سور دو فورماج. هاو هنايا هاوليك. هنايا لي فورماج هذا باش نديرو به في لي سالاد. هاوليك لا موزاريلا. شوفوا يا بليزيور موزاريلا ترونشي. وكاين دي بول هكا صغيورين هكذا. لي بول صغار انا نحبهم هكا نديهم لا سالاد. وكاين تاع شوفوا تاع هديه تاع بور لا سالاد. هذه ثاني بور لا سالاد اللي تحطيها في الطوماطيش. وهذه ثاني
هادوما هادي تاني تحبي تقطعيها بور بيتزا بلوزور موزاريلا بلوزور لا ماسكاربون جو في لا بروند. هادي تاني شوفوا تاع لي غراتان موزاريلا تاع الغراتان هذا. وهادي تاع موزاريلا تاع بيتزا. هاي لك لا موزاريلا تاع بيتزا. هاي لك تجي هكذا لا موزاريلا تاع بيتزا. قلت لكم بلوزور لا موزاريلا اللي بلوزور. شوفوا ميم في كان الكبار. هادي بور لا سالاد قلت لكم بور لا سالاد. هادي تاني بور لا سالاد. هاي لك بور لا سالاد. يا بلوزور تحيروا انتم تحيروا. هاي لك هنا تاني الي لا هنا بور لا راكيت. هاهي لا هاهي لا راكيت. هاهي باش ديري. هاي لك بلوزور تاني. شوفوا هنا شوفوا هنا. ابخي انتيا واش حبيتي تشري واش حبيتي تاكلي. هذا غير الفورماج هذا اللي راني جايزه عليه. شوفوا هنايا تاع لي ساندويتش. هاهم تاع لي ساندويتش تاع لي ميني ساندويتش هادوما هامليك. هاي ليك هنا باش ديري هذيك لا سوب تاع فورماج كاش نهار نديرها لكم يفو لاباراي. هاي ليك فوندو هكذا ديريها. لازم ندير لاباراي كسرت لي بهذا الفورماج نستعملوه. شوفي ومن بعد هكاك عندك تاع لي ساندويتش. شوفي عندك هنا تاع ساندويتش تاع موزاريلا. سي دي ساندويتش رون مدورين. عندك الكاري تحبي ديري الكاري هاهم ترونشي كاري. تحبي هذا شوفي ترونشي سي دي ترونش تاع كومونبير هدايا تاع غورمونديز هذا. شوفوا هاوليك هذا تاني. شوفوا هذا تاني لو ميور. هذا تاني هذا كي نقول لكم لو ميور سي لو ميور. جو في بروند ان ميم طون عندكم هذا تاني. شوفوا هذا تاع لي ساندويتش بلوزور ساندويتش تلقاوه. هذا تاني اللي كان عندي تاع لي ساندويتش. هذا تاني تاع لي ساندويتش. واش نقول لكم حنا نقعدوا هنا شيفر. هاهو تاع شيفر تاني. هاهو شوفوا شيفر تاني تاع شيفر. هاوليك تاع لي ساندويتش اوسي بور ميتر لي ساندويتش. حاصل روكفور. شكون اللي ياكل روكفور؟ اللي ياكل روكفور نجيبلو الروكفور. هاهو توت سور. شوفوا لو ريون هذا تاني. هاهو فورماج. شوفوا هذا الفورماج. تاني. هاوليك عندكم هذا الكبير. عندكم هذا ça dépend le prix. après ça dépend le prix واش تشري. عندك هذا تاني نستعملونه في داري هاشاك فوا تشوفوني. عندكم هذا تاني دابا مسكين كان يموت على هذا. وهذا كان يموت على الاحمر ماشي على هذا يموت عليه دابا الله يرحموه. حاصل قلت لكم راكم في روعه. هاوليك تاع الثوم. دغيا نوريكم تاع الثوم. هاهو هنايا باش كي ديروا لي بات ديروهم ولا ديروا البوراك ديروهم. تعرفوا ما شاء الله. هنا باش كيغي ميمي ما كاش باش تشري تيراميسو. ما كاشها. ميمي باش تشري دي فوا لي شوز ما كاشها. هاي ليك لا توحشتو كارفور. هاوليك فورماج رابي. فوالا لو ميني لو غرو لو بوتي. هنايا نجو كيري. هاهي كيري كبار. هنا بابيبال. هاهو بابيبال اللي يحبوا صغير وبابيبال اللي يحبوا كبير. كاين في الجون بابيبال. كاين في الجون. هذا تاني. هاهو بابيبال تاني. شوفوا نعاودو نروحو نوتر ريون دو ياغوت.
هنايا هنا دوقاتيك هنا دوقا تفكر ميمي لا ما تصورهاش. نتفكر ميمي هي تشري روحها وانا نشري القرص اخويا مراد. ميمي وراكي هذا كاع يتيك ياغوت، هذا كاع ياغوت، هذا كاع toutes sortes de yaourt. Après on va rentrer là les jus d'orange. Les jus d'orange هاهم تفاح framboise pamplemousse تفاح و framboise jus d'orange avec la pipe sans pipe citron. حتى هذا شوفوا هذا دوزيام، شوفوا دوزيام دوك نحوس تيراميسو لميمي. Je vais chercher tiramisu pour Mimi. وراهي التيراميسو اللي موفا تاكلها. Attends. تيراميسو تاع ميمي وراه هاد الشيكولا تموت عليها، هي الشيكولا هادي تموت عليها. ها هي كاسكية الشيكولا طيح عليها. واش الشيكولا طيح عليها هي. ها هي تاع كافي هذا نوع كانت تدي شيكولا ماشي كافي، هذا كانت تدي وقيلا هذا ميمي تاني. حاصل هاوليك لو غيون حتى شوفوا نسحق انا نسحق فوالا. جو شيرش انا جوستومون جو شيرش دو ياغوت جوسكا هنا بور لي زونفون. اون با رونتري بور لي زونفون. هنايا هذا يوب بور لي زونفون ياغوت. فوالا كاين بلوزور، كاين بشوكولا، كاين سون شوكولا. هاو بشوكولا هاهو نجيبو لهم. اكتيمال هذا اكتيمال هنا ناتور سون سكر ميم بور لي زونفون. هنا اكتيفيا هنايا هنا كاع لو ريون اكتيفيا اللي يحب يدير ها اكتيفيا. هنا نحوس انا ياغوت تاعي وراه جوستومون. جو في شيرشي ان شاء الله. j'espère que je vais trouver avec toutes les هادو اهو. هذا هو كارفور. نقول لكم شوفوا نيسكافي يا بلوزور بارفان. دونك باش نوريكم كاع باسكو بديت ندوق. هنا كارت نوار بيو، هنايا لور هذاك، هنايا هايليك كاين بلوزور ها هي بلوزور ومن بعد تدخلوا في الكاباتشينو. هنايا لو كاباتشينو هنايا. ابخي تدخلوا في ان كافي. ندير لكم كافي باسكو ما نقدرش هذيك المره. كاين هنا باش ترحيو هاي تاع الحب تاع بكري ولا تريح ريحه ما شاء الله. شوفوا لي كافي توت سور دو كافي. ها هي هذه بيو لا كارت نوار. ها هي لا كارت نوار. كاين بزاف نوع الكافي تاع البوايط هذا شبان ثاني. هنا ثاني لو ميال. شوفوا لو ميال توت سور دو ميال. هنا كونفيتور كيما تحبيها. هو كونفيتور كيما تحبيه. هنا هاوليك تاع فرامبواز كيما تحبي نتيا. كاين حتى ها الفخاز. شوفي هنايا البتي بو هادوما اللي يخدموهم تاع تاع فيك. هاهو فيك تاع بخسيس. فوالا البخسيس عندكم هكذا. نقول لكم خياتي خواتاتي فواياجيتو معايا، رحتو معايا الكارفور، شفتو معايا كاع ايتيك لي ماغازان. هنا نوريكم كافي غومير هاهي. وانا نوريكم لا ديرنيير سينيتي لا. نقول لكم بلي خاوتي خياتي فواياجيتو معايا
نقول لكم على خير، على بروشين ان شاء الله.